انت هيج بسهولة تريد تعوفني وتروح؟ ما يخالف غير والايام والسنين والليالي. ما يخالف، غير ان شاء الله راح يقدر يسعدك. انا ما مضطر هسه غادر نورا، انا اعتذر. مع السلامة. احمد. مع السلامة نورا، مع السلامة. احمد، دا احكي وياك، انت صدق تحكي؟ هاي شنو احمد يمه؟ انا اسوي لها block واخلص منها. شنو احمد اللي سمعته يمه؟ ها؟ شنو هذا اللي سمعته؟ انت جاي تصنطين علي اي شنو؟ يمه صنط عليك. شنو شبيها نوره؟ زعلتها لو شنو؟ شنو هاي؟ لا. شنو؟ خلاص. انت شنو الضبطات؟ قول لي عليك يمه. خلاص. شنو؟ بيش؟ خلص. طفرتها يوم. وسفة التربية يمه بيك. طفرتها. طفرتها يمه؟ شنو؟ خلاص. تلعب عليها؟ لا خلاص. شنو طفرتها؟ ما تليق بينا. خذلتها؟ شلون ما تليق بيك؟ بنية اختاريتها صار سنوات. ما تليق شنو بينا. شفت منها؟ شفت منها شيء؟ بنية رخيصة مو من ثوبنا. وش وقت اكتشفت هي رخيصة؟ عرفت. صار لك سنتين وياها يمه. انا اللي تخليني اشوف صورها فعادي كل شيء. يمه، اللي يضرب اعراض الناس ينضرب عرضه، وعندك خوات، دير بالك. وجاب اختي لهذه تشبهين اختي بهذه. هسه شوف شلون رجف قلبك على اختك. بعد هاي مو بنت العالم، هم عندها خوان وعندها اب وعندها ام يخافون عليها. حرام عليك. لا تشبهين اختي بهيج وحده عندي علاقة ممكن وياها. اختك تمر بهذه الحالة، ومثل ما تقشمرون على بنات العالم يجي واحد يقشمر على خواتكم وبناتكم، وتذكر يجي يوم من الايام راح يصير بهاي الحالة. وتذكرني يمه، اليوم ضربت ابواب الناس واعراض الناس، راح ينضرب عرضك.